Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous deux recettes super faciles et très délicieuses. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اش انديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر جوج ديال الوصفات لذاذ بزاف وسهلين في التحضير، نتمنى يعجبوكم. وبالنسبه للوصفه الاولى اللي هي الطبق الرئيسي، pour la première recette غادي نحتاجو الكفته، فيون داشي، واحد الحبه ديال البوارو اللي قطعتها مربعات صغار، ان بوارو كوبي ان بوتي دي، واحد البصله اللي حمرتها بزيت الزيتون، ان اونيون فري، وغادي نحتاج واحد البيضه، ان اوف، 4 كاس د الحليب، لو لي، الزيتون، لي زوليف، الخبز المحمص، الشابلور. وبالنسبه للتوابل pour les épices j'aurai besoin de paprika، غادي نحتاج تحميره، الابزار، لو بوافر، الملح، لو سيل، الزعتر، لو تان والمدنوس، لو بيرسي، والفرماج اللي كيبقى اختياري. لو فروماج كي ريست فاكولتاتيف. خديت واحد الاناء وضعت فيه الكفته dans un bol، j'ai mis la viande hachée، ضفت ليها البوارو، je rajoute le poireau، البيضه، l'œuf، الشابلور، الخبز المحمص، الحليب، لو لي، توابل، لي زيبيس، نضيف الزيتون، لي زوليف. غادي نخلط هاد المكونات حتى ينسجموا ليا مزيان. je mélange bien tous mes ingrédients. خديت البلاستيك الغذائي. dans un film alimentaire je vais aplatir mon mélange. غادي نسرح هذيك الكفته في البلاستيك الغذائي. تقدروا تستعملوا واحد الكميه اقل ديال الكفته وتخلطوا معاها الخضار، مثلا الجزر محكوك، القرعه محكوكه، الفلافل ملونه، وغتعطيكم واحد الكميه اكثر. كندير بحال هكا بعض المرات، غير دابا عندي واحد الطبق مرافق بالخضار، هذا علاش ما درتش الخضار في هذه الوصفه هذه. نضع الفرماج، جو مي لو فرماج كما قلت لكم كيبقى اختياري. نضع هذيك البصله اللي حمرت، جو راجوت لونيون فري. الا بغيتو الزيتون ما تخلطوهش مع الكفته وديروا في هذه المرحله هذه، يعني تسرحوه فوق الكفته مع البصله. وغادي نلوي الكفته ديالي، نعاون بالبلاستيك الغذائي. je vais enrouler ma viande hachée. خديت واحد الطاوه ديال الفران اللي فيها الورق ديال المطبخ. dans une plaque chemisée du papier sulfurisé je vais mettre mon boudin de viande hachée وغادي نلويها في الورق ديال المطبخ. je vais enrouler ma viande dans le papier sulfurisé. نعاود نغطيها بالبابي ألومنيوم. je couvre avec le papier ألومنيوم. سخنت الفران على 200 درجة وغادي نوضعها فيه لمدة 50 دقيقة. j'ai préchauffé le four à 200 degrés. je vais enfourner ma viande hachée pendant 50 minutes. في هذا الوقت هذا غادي نحضر المرافقة ديال الخضار. dans ce temps je vais préparer l'accompagnement pour ma viande hachée. عندي واحد الحبة ديال الشوفلور متوسطة، ان شوفلور دو تاي موين، واحد القرعة صغيرة، une courgette، الجزر، لي كاروت، واحد البصلة، ان اونيون، 5 المعالق فارينة لا فارين، 2 ديال البيضات، لي زو. غادي نطحن هذاك الشوفلور، في ميكسي لو شوفلور. غادي نوضعو في واحد الاناء، جو ميتر لو شوفلور dans un bol. نضيف ليه الجزر اللي حكيتو بالحكاكه الغليظه، جو راجوت لي كاروت غابي، القرعه اللي حتى هي حكيتها بالحكاكه الغليظه، جو راجوت اوسي لا كورجيت غابي، البصله،
اللي حكيتها رقيقة، لونيون غابي، فارينة لا فارين، ونضيف البيض. جو راجوت لي زو، نضيف الكركم، جو راجوت لو كركوما، الكمون، لو كومان، المعدنوس، لو بيرسي، نص معلقة صغيرة د الإبزار، لو بوافغ والملح، لو سيل. غادي نخلط هاد المكونات مزيان. جو ميلونج بيان تو لي زانغريديون. وفواحد البلاط اللي عليها ورق ديال المطبخ غادي نحاول ندير خبيزات، نحاول ما نرققهمش. Dans une plaque chemisée de papier sulfurisé, je vais essayer de faire des petites boules. Je vais les aplatir un petit peu. سخنت الفران على 190 درجة وغادي نوضع فيه الخبيزات ديال الخضرة حتى يطيبوا ويتحمروا. J'ai préchauffé le four à 190 degrés et je vais mettre mes légumes. في هذا الوقت هذا 50 دقيقة دازت. غادي نحيد الورق من على الكفتة ديالي وغادي نخليها تحمر واحد شوية، تقريبا 11 دقيقة. Les 50 minutes sont écoulées. Je vais enlever le papier sur la viande hachée. Je vais la laisser griller à peu près 10 minutes. هنا الكفتة ديالي طابت. غادي ندهنها بزيت الزيتون. Je vais badigeonner mon boudin avec l'huile d'olive. وغادي نقطعو شرائح. Je vais le couper en tranches. ودابا غادي نحضر واحد الصلصة مرافقة. Je vais préparer une sauce. فواحد الإناء وضعت الياغورت غريك، إلا ما توفرش عندكم تقدروا تستعملوا الياغورت الطبيعي. Dans un bol j'ai mis du yaourt grec. ضفت ليهم 2 المعالق ديال الحامض. Je rajoute 2 cuillères de jus de citron، واحد المعلقة ديال زيت الزيتون، 1 cuillère de l'huile d'olive، شوية د الإبزار، البوافغ، الملح، لو سيل، سيبوليت لا سيبوليت. غادي نخلط هاد المكونات مزيان والصلصة ديالي واجدة. جو ميلونج بيان. ما صوص اي بريت. والاطباق ديالي حتى هما وجدوا، كنقدمهم بالصحة والراحة وبمكونات بسيطة ومتوفرة. حضرت الطبق الرئيسي والمرافقة ديالو اللي كيجيو صراحة لذاذ بزاف. Les deux recettes sont prêtes, super délicieuses et comme vous avez vu très facile à préparer. نتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتجربوها لان فعلا كتستحق التجربة، وما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous samedi prochain ان شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقى ان شاء الله نهار السبت مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.